اول ماتش لينا في الموسم ومتحمسين بقى هنشوف الصفقات الجديده. هوب، التشكيل ما فيهوش صفقات جديده باستثناء شيكو بانزا بس. خلاص مش مهم، ده المفروض في مصلحه الفريق والتجانس بين اللعيبه، وما ينفعش تبدا باللعيبه الجديده كلها مره واحده. ايه ده؟ مفيش تجانس؟ مش مهم، اكيد المدرب لسه بيجرب وهينزل الشوط التاني ظبط الدنيا وفاهم ومخطط احسن. ده ما حصلش. طب يلا بقى، انزل يا ادم، انزل يا معالي، انزل يا جزيري، والحقونا يا جماعه الماتش بيروح. ولكن الحمد لله جبنا جول من احسن لاعب في الماتش. انا شحاته هو بيشوط الكوره انا كنت لسه اشتمه، ايه الجول ده؟ وازاي اصلا جات له الجرأه ان هو يشوط من مكان زي ده؟ فكره انك تلعب بناصر ماهر جناح يمين دي فكره فاشله جدا. ناصر ماهر كل خطورته في ان هو يستلم الكوره من تحت وينقل بيها الفريق لقدام. ناصر ماهر بيعرف يدربل كويس، بيعرف يباصي كويس. حتى في الشوط الاول كل الكور الخطيره اللي عملها ناصر ماهر عملها لما دخل قلب الملعب. بس انا مفيش حاجه ضايقتني في الماتش ده قد الكوره بتاعت سيف الدين الجزيري. انا مش فاهم يا ابني انت بتعمل كده ليه؟ انت مهاجم، ما عنديش مشكله انك تضيع، والله ما فيها اي مشكله، عادي. كل المهاجمين كل اللعيبه اللي في العالم بتضيع الكوره عادي، بس ليه تشوطها بالشكل ده؟ عموما انا ما رفعتش سقف توقعاتي، عشان كده انا مش محبط من الاداء بصراحه. اتس اوكي، احنا لسه في اول ماتش في الموسم، يمكن ده اصلا عن 5 ماتشات 7 ماتشات مش ما يكونش ده التشكيل الاساسي بتاع الزمالك.